السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا لهذا اليوم هو تكملة لموضوع الألكالويدز. أخذنا بالمحاضرات الأولى والثانية النوع الأول والثاني وجزء من النوع الثالث من الألكالويدز. بهذه المحاضرة راح نكمل معاكم السب تايبس من النوع الثالث من الألكالويد، واللي هو الفينيل أنالين تايروسين أند دايهيدروكسي فينيل أنالين ديرايفد ألكالويدز، وأيضا راح ناخذ النوع الرابع اللي هو التريبتوفان ديرايفد ألكالويدز. ناخذ النوع الثالث من السب تايبس of phenyl alanine tyrosine and dihydroxyphenyl alanine، واللي هو التتراهيدرو ايزوكينولين monoterbinoid alkaloids and glycosides. These alkaloids and alkaloid glycosides derived from the condensation of dopamine with cycloguanine acetate monoterbine. يتكون هذا النوع من الألكالويد نتيجة الكوندنسيشن of dopamine molecule مع cycloguanine، واللي هو مونوتربين يتكون من 10 ذرات كربون. نذكر مثال لنبات يحتوي على هذا النوع من الألكالويدز اللي هو نبات الإبيكاكوانا. إبيكاكوانا أو إبيكاكوانا root is the dried root or rhizome. الأكتف بارت لهذا النبات هو الدرايد روت أو الرايزوم. It should contain a minimum of 2% of ether soluble alkaloids. الأكتف كونستيتيوانت لهذا النبات يحتوي على الأقل 2% من الإيثر soluble alkaloids. إبيكاكوانا أدرك commonly referred to as Ipecac plant from Brazil. The drugs أو الأدوية المتوفرة بالأسواق واللي تحتوي على الإكستراكت من هذا النبات يشار إليه أنه مشتق من نبات الإبيكاك كمختصر، ويزرع هذا النبات بشكل رئيسي بالبرازيل. Uses: in large doses it is an emetic, in smaller ones it is an expectorant. Made into ointment it is counter-irritant. استعمالات هذا النبات: باللارج دوزز يستخدم كمحفز للتقيؤ، بالسمولر دوزز يستخدم كمقشع، وبالمراهم يستخدم كمضاد للتهيج. نأخذ النوع الرابع من الفينيل أنالين تايروسين أند دايهيدروكسيفينيل أنالين derived alkaloids، وهو الأميريليديسي alkaloids. The bulbs of this family are well known for their toxic properties, at least one fatality in the UK being recorded in 1999 as a result of mistaken consumption of daffodil bulbs. بصيلات هذه العائلة تشتهر بالتوكسيك properties أي بخصائصها السامة، حيث سجلت على الأقل حالة وفاة واحدة في بريطانيا عام 99، وذلك نتيجة الاستهلاك الخاطئ لبصيلة نبات النرجس البري اللي هو الدافوديل bulbs. The alkaloids are derived from one molecule of phenylalanine and one molecule of tyramine. تشتق هذه الألكالويدز من one molecule of phenylalanine و one molecule of tyramine. Currently there is much interest in galantamine, which has emerged as a useful drug for the treatment of Alzheimer's disease. حاليا يوجد اهتمام كبير بالجالانثامين، حيث ظهر أن لديه potential effect أو as a useful drug لعلاج مرض الزهايمر. ناخذ مثال لنبات يحتوي على الأميريليديسي الكالويد اللي هو الجالانثامين. Galantamine is an acetylcholinesterase inhibitor and has been used extensively in Eastern Europe in anesthesia. الجالانثامين هو inhibitor للأستيلكولينستريز إنزيم، ولهذا يتم استخدامه extensively بشكل واسع في التخدير في الأنستيسيا. Secondly, the alkaloid also acts centrally by penetrating the blood-brain barrier to serve as a modulator of nicotinic cholinergic receptors, thus augmenting central cholinergic neurotransmission, which involve in the palliative treatment of Alzheimer's disease. ثانياً، هذا الألكالويد المستخلص من النبات يستطيع اختراق البلاد برين بارير ويزيد من تركيز الأستيلكولين في CNS مثل ما ذكرنا بالبداية عن طريق inhibiting acetylcholinesterase enzyme اللي بالحالة الطبيعية يكسر الأستيلكولين، ولهذا وبواسطة inhibiting this enzyme راح يزيد عندنا الأستيلكولين ويجعله فعال كعلاج لمرض الزهايمر.
clinical trials with the isolated alkaloid involving patients presenting with mild to moderate symptoms of Alzheimer's disease has given positive finding for the improvement of memory and intellectual functioning. تجارب سريرية أو clinical trials على الألكالويد المستخلص من هذا النبات، واللي شملت مرضى يعانون من mild to moderate symptoms of Alzheimer، والنتائج كانت إيجابية، حيث حسن المستخلص الذاكرة والأداء الفكري memory and intellectual functioning. أخيراً the drug azriminil was approved in July 2000. أخيراً تم الموافقة على هذا الدراج اللي يدعى ريمينيل في سنة 2000 حتى يستخدم كعلاج للزهايمر. النوع الخامس والأخير من الفينيل ألانين تايروسين and dihydroxyphenyl alanine derived alkaloids هو الفينيثيل ايزوكينولين alkaloids. This group of alkaloids was first recognized in 1966 during investigations on the biosynthetic pathway of colchicine. هذا النوع من الألكالويد تم تمييزه في سنة 1966 أثناء تصنيع دواء الكولشيسين اللي هو anti-gout drug. They represent analogues of the benzyl tetrahydroisoquinoline alkaloid. هذا النوع من الألكالويد يشبه البنزيل تتراهيدروisoquinoline alkaloid مثل ما تلاحظون بالستراكشر. ناخذ نبات الكولشيسين أو الكولشيكام كمثال على الفينيثيل ايزوكينولين alkaloid. الأكتيف بارت for this plant هو seed and corm. الكورم مثل ما تلاحظون بالصورة هو هذا الجزء الأسفل اللي ينمو داخل التربة، لكن هو ما جذور، هو نهاية الساق، أقصد الجزء السفلي من الساق. This plant is found in UK and in many other parts of Europe. ينمو هذا النبات ببريطانيا وبأجزاء أخرى من أوروبا. بما أن الكولشيسين هو نبات مهم ويستخدم كثيرا as anti-gout drug، لهذا راح ناخذ the properties of this alkaloid. This is an amorphous yellowish-white alkaloid which darken on exposure to light and give yellow coloration with strong mineral acids. يكون شكل هذا الألكالويد amorphous أو غير منتظم اللي هو عكس الكريستالين. yellowish-white alkaloid مثل ما تلاحظون بأول صورة هو لونه أبيض مائل إلى الأصفر، لكن يعمق on exposure to light عندما يتعرض إلى الضوء، وينطي لون أصفر مثل ما تلاحظون بثاني صورة عندما يتعرض إلى strong mineral acids. colchicine readily dissolve in water, alcohol and chloroform. يذوب بسرعة in water, alcohol and chloroform، لكن slightly soluble in ether or petroleum spirit. It is a weak base and may be extracted from either acid or alkaline solution by means of chloroform. مثل باقي الألكالويدز هو قاعدة، لكن قاعدة ضعيفة، ونقدر نستخلصه بالكلوروفورم إذا كان ممزوج مع محلول حامضي أو قاعدي آخر. Sources of colchicine. The richest sources of colchicine are the corms and seeds, but the difficulty of obtaining adequate supplies of these has led to investigate the possibility of using leaves and flowers for extraction purposes. أهم مصدر للكولشيسين هو السيدز والكورمز، لكن بسبب صعوبة الحصول على الكولشيسين من هذه الأجزاء استعملوا الفلاورز and leaves للاستخلاص. Colchicine content of flowers comparing with seeds. محتوى الكولشيسين في الفلاورز مقارنة بالسيدز. The flowers contain only 1/15 the alkaloid content of the seeds, but compared with the corms they contain half the amount. تحتوي الفلاورز على 1/15 فقط من الكولشيسين مقارنة بالسيدز، ولكن مقارنة بالكورمز هي تحتوي على نصف الكمية. Uses. Colchicum preparations are used to relieve gout. Colchicine is frequently prescribed in tablet form and transdermal preparations containing colchicine. مثل ما ذكرنا إنه الكولشيسين يستخدم في علاج الجاوت أو داء النقرس، ويستخدم as a tablet، وكذلك متوفر ك transdermal preparations. النوع الآخر من الألكالويد حسب الأمينو أسيد المشتق منه هو التريبتوفان derived alkaloids with a few minor exemptions. Tryptophan and its decarboxylation product tryptamine give rise to the large
class of indole alkaloids. These bases usually contain 2 nitrogen atoms. مع استثناءات قليلة التريبتوفان والديكاربوكسيليشن برودكت تريبتامين يعطونا عدد كبير من الاندول الكالويدز. هذا النوع من الالكالويدز يحتوي على 2 نيتروجين اتومز. ذكرنا انه الاندول الكالويدز يحتوي على عدد كبير من البرودكتس، لهذا قسمناه الى سب تايبس اللي هي simple indole, simple beta carbolene, terpenoid, quinolene, pyrrolo indole and ergot. طلاب احنا راح ناخذ فقط simple indole, terpenoid, pyrrolo and ergot. Types of simple indole. مختصر لهذا السلايد انه اكو نوعين من السمبل اندول اللي هي السيروتونين والسايلوسين. السيروتونين والسايلوسين يملكون نفس البايوسينثيتيك باثوي. بالبداية لازم نذكر انه النوعين يصنعون من نفس الامينو اسيد اللي هو التريبتوفان، لكن هناك اختلاف بسيط انه السيروتونين يصنع by hydroxylation and then decarboxylation of tryptophan، بينما بحالة السايلوسين يصنع بالعكس، يعني بالبداية يصير له decarboxylation للتريبتوفان وبعدين يصير له hydroxylation. وبحالة السايلوسين ممكن انه يتحول الى مركب اخر اللي هو السايلوسيبين بواسطة الphosphorylation of hydroxyl group. These two compounds are responsible for the hallucinogenic properties of so-called magic mushroom. هذه two compounds هي مسؤولة عن hallucinogenic properties للماجيك مشروم. هذا السلايد هو توضيح للسلايد السابق عن البايوسينثيتيك pathway of serotonin and psilocin. إذا تلاحظون طلاب إنه السيروتونين والسايلوسين يصنعون من نفس الأمينو أسيد اللي هو التريبتوفان، بس بحالة السيروتونين راح يصير له بالبداية هيدروكسيليشن للتريبتوفان بعدين يصير له ديكاربوكسيليشن، بينما بحالة السايلوسين راح يصير له بالبداية ديكاربوكسيليشن بعدين أوكسيديشن أو هيدروكسيليشن. وبحالة السايلوسين ممكن إنه يتحول إلى السايلوسيبين بواسطة الفوسفوريليشن of hydroxyl group. طلاب أكيد تعرفون من الفسلجة أنه السيروتونين موجود ويصنع بجسم الإنسان، وهذا الشكل يوضح لكم عملية تصنيع السيروتونين النيرونز. مثل ما تلاحظون مرقم عندكم بالشكل أنه بعد تصنيع السيروتونين تنخزن الفيسلز وبعدين تتحرر السيروتونين in synaptic cleft وبعدين ترتبط بريسبتر وتنتج لنا الأكشن in postsynaptic neuron. وأكو سيروتونين ما يرتبط بالريسبتر اللي هو هذا راح يرجع يصير بينه reuptake by the presynaptic neuron. ناخذ مثال على بلانت يحتوي لنا على الاندول الكالويدز اللي هو السايكلوسايب. السايكلوسايب هو جروب من small mushrooms، مثل ما ذكرنا أنه تملك hallucinogenic properties، لهذا تسمى بالماجيك مشروم. وهناك 80 species of psilocybin تكون psychoactive بينما 50 species تكون psychoinactive. زين أشون نميز السايكوactive عن السايكوinactive species؟ إذا كان لون البيس of the plant blue stain هذا نعتبره psychoactive. زين هل العكس صحيح؟ يعني إذا كان لون البيس of the fresh plant طبيعي هل نعتبره سايكو inactive؟ لا، غير صحيح. ممكن أن يكون اللون طبيعي للبيس of the fresh plant لكن يكون سايكو active. نجي على النوع الآخر من الاندول الكالويدز اللي هو التربينويد اندول الكالويدز. There are two types of terpenoid indole اللي هي reserpine و diserpidine. الأكشن of reserpine and diserpidine إنه كانت تستعمل as antihypertensive and mild tranquilizer. الميكانيزم of action of these alkaloids إنه تعمل interfering with catecholamine storage. أخذنا بالسلايدات السابقة عملية تصنيع السيروتونين أو any other neurotransmitter، إنه أول شيء تصنع بعدين تنخزن في vessels. هذا النوع من الالكالويدز تمنع الكاتيكولامين أو النيوروترانسميتر من إنه تنخزن بالفيسلز، وبالتالي ما راح تتحرر بالسينابتيك كليفت وما راح ترتبط بالريسبترز وتنتج أكشن. لهذا الاستعمال لفترة طويلة لهذه الألكالويدز وبالأخص الريسيربين راح ينتج بسيفير ديبريشن. ناخذ مثال نبات يحتوي على هذا النوع من الألكالويدز اللي هو الرولفيا. الرولفيا أخذناه كمثال على نبات يحتوي على هذا النوع من الألكالويدز اللي هي terpenoid indole alkaloids، وكان يستخدم as antihypertensive and mild tranquilizer.
الجزء الفعال من نبات الروفيا هو الدرايد رايزوم أند روتس. ناخذ نوع آخر من الإندول الكالويدز اللي هو البايرولو إندول الكالويدز. أهم مثال على هذا الجروب هو الفايسوستيجمين. الميكانيزم of action of phycostigmine ببساطة تشبه الميكانيزم of action of cholinergic agent. أوضح لكم هي. ببداية المحاضرة أخذنا إنه الأستال كولين يحتاج إنه يرتبط بالمسكارينيك والنيكوتينيك ريسبتور حتى ينتج لنا أكشن. أكو إنزيم اسمه كولين استريز إنزيم يكسر الأستال كولين ويمنعه من إنه يشتغل. الفايسوستيجمين يعمل انهبيشن لهذا الإنزيم، فبالتالي راح يزيد الأستايل كولين ويزيد لنا الكولينيرجيك أكشن اللي اختصرناه بأنه يزيد الكونتراكشن أوف سموث ماسل ويزيد لنا من السكريشن. لهذا المين يوز أوف فايسوستيجمين as a miotic agent، يعني يزيد لنا من الكونتراكشن أوف the pupil of the eye، يعني عكس الأكشن أوف أتروبين. أيضا استعمال آخر للفايسوستيجمين هو يقلل لنا من intraocular pressure in the eye، الشون بيزيد لنا من outflow of the aqueous humor، وبالغالب يستخدم in combination with pilocarpine اللي هو نفس الأكشن. واستعمال آخر للفايسوستيجمين إنه في حالة poisoning with anticholinergic agent مثل الأتروبين يستخدم الفايسوستيجمين as antidote to atropine. ناخذ الفايسوستيجما كمثال لنبات يحتوي على البايرولو إندول الكالويدز. الأكتيف بارت of this plant هي السيدز اللي أيضا يسموها بالكالبار بينز. الفايسوستيجما سيدز تحتوي على several الكالويدز اللي تشكل حوالي 1.5%. أهم نوع منها هو الفايسوستيجمين أو الإسرين. وهناك نوع آخر من البايرولو إندول الكالويدز اللي هو جين سيرين اللي هو ينتج by oxidation of physostigmine. النوع الأخير من الإندول الكالويدز اللي هو الإرغوت اللي يكون very toxic واسمه جاء from the ergot fungi اللي هو أكثر شيء يصيب الجراس، ويكون مثل ما تلاحظون بالصورة structure hard يشبه السيد يكون بمكان النورمال سيد يسمى السكرولوشيا. هذا السكرولوشيا بعدين fall on the ground to reinfect grass and grain crops ويسبب لنا مرض يسمى بالإرغوتيزم. الإرغوتيزم طلاب سبب هذا المرض إنه الإرغوت يعمل vasoconstriction للبلاد فيسلز فيقيد لنا وصول البلاد إلى السمول تيرمينال arteries، لكن بها فائدة إنه هذا الإفكت disappear يختفي إذا سحبنا مصدر الإرغوت، لكن إذا استمر المريض إنه يأخذ heavy dose of ergot contaminated food ربما يصل إلى الجانجرين. شكرا لإصغائكم الطلاب ودمتم بخير.